السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عفوا، كانت هناك واحد المكالمة استقبلناها، دابا غادي نكملو إن شاء الله الكور ديالنا. كما قلت لكم بأنه يعني لانتيغي دو كالكول مارجينال هو بوغ ديتيرميني لو بري. يعني كانوا كيحسبوهم هاد الطريقة هادي ديال لوتيليتي مارجينال بوغ سافواغ لو بري. كانوا ديك الساعة مكيعرفوش باش يعطيو البضاعة لو بري ديالها، كانوا كيبازيو على لوتيليتي مارجينال. سي بون مزيان. هاد لوتيليتي مارجينال حنايا غادي نعرفو هي قلت لكم بأنه هي لا ديغنيغ اونيتي دان بيان كونسومي. هادشي قلناه، لوتيليتي مارجينال سي لا ديغنيغ اونيتي دان بيان كونسومي، ديجا ديفينينا الديفينيسيون ديالها. لوتيليتي توتال هي لا سوم ديال لوتيليتي مارجينال. سي بون، حتى هنا مزيان. دابا غنشوفو كيفاش غادي نحسبو لوتيليتي مارجينال، كيفاش غادي نحسبوها. إلا عطانا مثلا سميتو شي تمرين قال لك حسب لي لوتيليتي مارجينال. سي بون مزيان. مزيان. سيبوزون ماتنون عندنا سيبوزون نعاودو سيبوزون عندنا مثلا عندنا لو بيان اكس لوتيليتي توتال دو اكس. عطينا مثلا واحد التمرين. سي بون هنا واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة. هنا لوتيليتي توتال مزيان. لوتيليتي توتال هنايا نسيت، هنايا غادي يكون والو، عندنا صفر، مثلا ربعة سبعة تسعود عشرة 90. قلنا بأنه حنا ليسونسيال عندنا هو نحسبو لوتيليتي مارجينال دو اكس. لوتيليتي مارجينال دو اكس قلنا لا ديفينيسيون ديال لوتيليتي مارجينال دو اكس هي الاشتقاق ديال لوتيليتي توتال، هي لا فارياسيون ديال لوتيليتي توتال دو اكس بارابور ا اكس. هذا هو لا ديفينيسيون ديال لوتيليتي مارجينال. سي بون، يعني الاشتقاق الديريفي ديال لوتيليتي توتال بارابور الديريفي ديال اكس. صافي سي بون. يعني غادي نجيو هنا ما غنديرو والو، هنا غنديرو صفر ولا تيري بحال هنايا ربعة غادي نديرو يعني لا فارياسيون. يعني مثلا شنو هي لا فارياسيون؟ هي اكس، لا فارياسيون دو اكس مثلا هي اكس 2 موان اكس 1. ميم شوز غنديرو هنايا نفس سميتو. هنايا لا فارياسيون هنا ديال لوتيليتي توتال دو اكس هي 4 ناقص صفر على 1 ناقص صفر. هي غنديرها هنايا 4 ناقص صفر على 1 ناقص صفر تيغالا 4. هنا لوتيليتي مارجينال دو اكس هي لا فارياسيون، يعني 4 ناقص صفر هي 4 على 1 ناقص صفر هي 4. كنجي كنحط هنا 4. بالنسبة للآخرين 7 ناقص 4 على 2 ناقص 1. 7 ناقص 4 هي 3 على 1 هي 3. هنا عاوتاني 9 ناقص 7 هي 2 على 3 ناقص 2 هي 1. 9 ناقص 7 هي 2 على 3 ناقص 1 هي 3 ناقص 1 هي 1. يعني 9 ناقص 7 على 3 ناقص 2 كتعطينا 9 ناقص 7 هي 2 على 3 ناقص 2 هي 1 هي 2. سي بون. هنا عاوتاني 10 ناقص 9 10 ناقص 9 هي 1 على 1 هي 1. هنا تاني 10 ناقص 10 هي 0 على 5 ناقص 4 هي 0. 10 ناقص 10 هي 0 على 6 ناقص 0 على 0 هي 0. 9 ناقص 10 هي ناقص 1. هنا 9 ناقص 10 على 7 ناقص 6 غتعطيني هنايا 9 ناقص 10 هي ناقص 1 على 1 ناقص 1. سي بون. دابا فاش كيكونوا عندي هاد القيم هادو كيقدر يطلب مني في التمرين يدير ليا لا ريبريزونطاسيون غرافيك. لا ريبريزونطاسيون غرافيك ساهله. كتكون عندي هنايا اكس، هنا لوتيليتي توتال دو اكس. مزيان. ناخدو مثلا اكبر قيمة عندي هنايا هي 10. مثلا 1 2 3 4 5
5 6 7 8 9 10. هنا تاني عندي حتى ل7. هنايا 1 2 3 4 5 6 7. اسمحوا لي ما درتش المسطره، نورمالمون خصني ندير المسطره وسميتو، ولكن ليسونسيال هو الفكره تكون وصلتكم الفكره. هذاك هو ليسونسيال. هنا 0 عندي 0 1 عندي 4 كنجي كندير 4 كنحط النقطه هنايا. 2 عندي فيها 7 كنجي 2 7. 3 عندي فيها 9 9. 4 10 4 10. 5 ميم شوز حتى هي 10. 6 10 حتى هي 6 10. 7 9 يعني هبطات عاوتاني. كنرسم واحد لاكورب اللي هي ديال كنسميها ايتيليتي توتال. المهم راه دايزة من هاد النقطة هادي سي هذا كيتسمى الماكسيموم. هاد النقطة هادي كتسمى لو بوين دو ساسيتي سي بون. لو بوين دو ساسيتي ولا ساتوراسيون توتال بحال ساتوراسيون توتال. تاني هنا مزيان. دابا غادي نرسم ليتيليتي مارجينال. ليتيليتي مارجينال شحال عندي فيها؟ يعني 1 عندي 0 1 عندي فيها 4 مزيان. ها هي 2 3 3 2 3 عندي فيها 2 4 1 5 0 5 0 6 كذلك هو مثال 0 7 ناقص 1. نورمالمون هنا خصني ندير ناقص 1. 7 ناقص 1 هي هادي. الإسقاط ديالها غنديرو الإسقاط عطاتنا هي هادي النقطة لاكو دايرة بحال هكا. إلا كنتو عقلتو قلت لكم بأنه ليتيليتي مارجينال إلي ديكرواسون. ها هي إلي ديكرواسون ليتيليتي مارجينال دو إكس ليتيليتي توتال دو إكس. سي بون حتى هنا مزيان. ليتيليتي مارجينال دو إكس ليتيليتي توتال دو إكس حتى هنا سي بون. لانتربريتاسيون ديال هاد لا كورب هادي عندنا la consommation augmente, la consommation de biens X augmente, l'utilité totale croît mais avec un taux décroissant. Il croît à un taux décroissant de 0 ou bien de 1 jusqu'à 4 parce que le maximum de là, il croît à un taux décroissant de 1 jusqu'à 4. C'est bon. De 1 jusqu'à 4, elle croît avec un taux décroissant. Après 4, elle est constante. Puisque le maximum est là, constante. Elle est de 4 jusqu'à 6. Et là, l'utilité totale, elle est constante. Constante fait le halal. C'est bon. Deuxième. Après fait l'asmito. Et là, qu'est-ce que tu connais asmito? Qu'est-ce que tu connais? هنايا غلطت. هنا نورمالمون 4 عندها 1 5 عندها 0 يعني النقطة ديالها سميتو هي هادي لو بوين دو ساسيتي. يعني فاش كتكون ليتيليتي مارجينال ليتيليتي توتال في الماكسيموم ديالها وليتيليتي مارجينال كتكون كتساوي الصفر. هاد دو كونديسيون بور ديتيرميني اللي هما ليتيليتي مارجينال. ليتيليتي توتال كتكون في الماكسيموم ديالها الماكسيموم، وليتيليتي مارجينال كتكون كتساوي الصفر.
جوج ديال الشروط بوغ ديتيرميني هاد لو بوان دو ساسيتي ولا ساتوراسيون توتال. سي بون، يعني خص ليتيليتي توتال الماكسيموم ديالها وليتيليتي مارجينال كتكون كتساوي الصفر. ضروري خص تكون كتساوي ليتيليتي مارجينال، خص تكون كتساوي الصفر ياك، وليتيليتي توتال كتكون في الماكسيموم ديالها. جوج ديال الشروط سي بون، جوج ديال الشروط بوغ ديتيرميني هاد لو بوان دو ساسيتي ولا ساتوراسيون توتال. يعني هي نقطة الإشباع. نقطة الإشباع يعني فاش كتكون ليتيليتي توتال في الماكسيموم وليتيليتي مارجينال كتكون كتساوي الصفر. يعني ممكن تكون هادي ممكن تكون هادي سي بون. يعني من هنا حتى لهنا كاع هاد القيم هادو ممكن سميتو سي بون. يعني داكشي هو هذا حتى لهنا مزيان. من بعد كتولي عندي ديزيتيليتي. ديزيتيليتي فاش كتكون عندي، فاش كتكون ليتيليتي مارجينال كتساوي الصفر ومن بعد كتولي نيجاتيف، هنا كتسمى ديزيتيليتي. هاد البلاصه هادي من هنا كتسمى ديزيتيليتي، من هنا كتسمى ديزيتيليتي. يعني هاد النقط هادو كيتسمى، يقدر تكون هادي يقدر تكون هادي. المهم دو كونديسيون اللي هما غادي فيهم لكم دو كونديسيون. يعني ليتيليتي توتال خصك تكون في الماكسيموم ديالها، ليتيليتي مارجينال كتكون كتساوي الصفر. جو بو ديتيرميني، يعني ممكن ديتيرميني لو بوان دو ساسيتي ولا ساتوراسيون توتال، يعني نقطة الإشباع. نقطة الإشباع ممكن ديتيرمينيها بهاد جوج ديال لي كونديسيون، ممكن ديتيرمينيها. هنا كيبان ليا بأنه واضح. دابا كاين دو سميتو، كاين التمارين اللي كيعطيك فيهم ليتيليتي، يعني كاينين التمارين اللي كيعطيك فيهم ليتيليتي توتال بحال هكا وكيقول لك حسب ليا ليتيليتي مارجينال، وكاين ممكن دي فونكسيون، ممكن يعطيك فونكسيون ويقول لك حسب ليا ليتيليتي مارجينال. انا دابا شفنا دابا الطريقه ديال الحساب ديال الطابلو. من بعد غادي نشوفو ثاني طريقه اخرى باش نحسبو ليتيليتي مارجينال. سي بون، حتى هنا مزيان ياك. الحصه الاخرى ان شاء الله نكملو ثاني هذوك التمارين الاخرين. سي بون، يلا مرحبا، تبارك الله عليكم، السلام عليكم.